من أعالي مدينة تيزي وزو وبالتحديد قريتي أفنسو وتخليجت، كانت الاحتفالات برأس السنة الأمازيغية يناير. ودي جيج بذنتي خلي عارتا وينتي سكواسو سيك سي دي ريجيون كي تخدمين مي سي الحمد لله ثوا لارجيلي كومبلي سفيتي يناير نسفيتي يناير ما ديو داك كي باغ اكزومبل اكمل كل يضلي على في نخدمي من سيون. الهدف الاسماء هو اعاده بعث الحركه السياحيه الداخليه، وهو يعتبر عباره عن يعني اعاده احياء للتقاليد والاصاله التي تتميز بها عديد من مناطق الوطن. مرحبا سي مازيغون. فمن مسرحيات مخلدة لقصص وبطولة الأمازيغ وتراثهم الأصيل إلى أغاني النسوة التي بقيت في الأذهان وتتردد احتفاء بقدوم سنة جديدة. إنسان اللوفين أسي سطر أثيقر أرثربوثني للحداوات أستي سبيرا كيقيا ولا أيها لكني تفتي الناير مرحبا يسون هذا يقولي نيرا مربوح اسكو ساعه تسف كل سكوس ان شاء الله بخير وعلى خير هي بوغلي هنا دي حلو ونون ساعه ساعه سبو صار بوي اجواء فرح يعيشها الصغير والكبير وتراث يحتفظ به الاجداد. لاير سباي دايا زيد اسنا سفاي سوفير هذا نسب الشفنج غدنا نوتمتوت غدنا نغرو ما قران زغني ان ساكل الجبهه كي نغلق فيا اللي وكنو تشيا لا ويثني نغاد جن الجدود هنا ان شاء الله هذا سكوسا دياوين لهنا تلويث هذه بعد ان شاء الله لهلا كني فلانخ فحمي دسم غومناخ غطا سطاس مي دسم مي درزم سكي غومناخ سكي ناين سبوي تا سكسوس في سوفان نون سبوي عارفين حدور ثملالين نزلو يوزا مناسبة تستغل بدعوات لعام مليء بالأمطار والثلوج من أجل موسم فلاحي مثمر وتلقين النشء الجديد 2971 عاما من التاريخ.